المهم كنت خدامه في واحد الشركه. نعاود لكم story time كيفاش تا خرجت على سناني. انا في الاول سناني كانوا بيضين، ما كان خاصهم حتى خير. اختكم ناضت الزيغه والطيران اللي كان فيا في واحد الوقيته. هادشي اللي كنعاود لكم عليه راه في تقريبا في 2000 و 2012 2013، يعني راه هادشي قديم اللي انا كنعاود لكم عليه. المهم اختي، راه كانت في واحد الزيغه، جاتني واحد الزيغه، جاتني واحد الزيغه، اما انا ما كانت فيا الزيغه. المهم كانت مع خدامه معايا بنت دايرة les bagues، وهذيك البنت كانوا قريبه تحيدهم، يعني سنانها رجعوا زوينين. وفي الوقيته باش غتحيدهم حيد لها غير لتحت، ويني ما طراسه لا ما حتى شي حاجه. المهم خصكم تشجعات، خصكم تحمسات تحمسات. المهم تحمست باش ندير les bagues. المهم حتى المحيط ديالك ملي تكون متنمر تا هو تيحمسك و تيخليك انك ديري، تبغي ديري شي حاجة لهداك، مثلا شي حاجة يعني ماشي هي ديك فيك كتبغي تقاديها فيك. المهم اختي دويت معاها، قلت لها فين صوبتي سنانك؟ قالت لي عند واحد الطبيب. وهذاك الطبيب في ديك الوقيته ما كيقبلش لا الشيك وما تيقبلش لا تعطيه النص بالنص، يعني كيبغي كلشي دقه واحده صافي. وهذا غيعطيكم درس على انهم ما تتبعوش شي واحد يقول لكم راني يعني مثلا راه كنسمع هذاك الطبيب راه مزيان. يعني خاصكم شي واحد يكون مدوز عنده، يعني يكون متبع عنده، عاد باش يعني طبيب ولا كما بغى اي حاجة بغات تكون. المهم اختي، ايوا مشيت هذيك الوقيته، قلت لها، مشيت لعندها قلت لها بغيت نعرف الطبيب اللي تبعتي عنده هادي وهادي. بقيت كنهضر انا وياها، قالت لي شفار ما كيبغيش لا شيك لا شي حاجه. سولتها قلت لها واش كيدير النص بالنص؟ بحكم ديك الوقيته ما كانش الظروف يعني مزيانه باش نحط ليه واحد 5000 ولا 6000 درهم دقه واحده. المهم قلت لها واش كيبغي النص بالنص؟ قالت لي لا، قالت لي كيبغي كلشي بدقة واحده. المهم قلت لها اذا ما يعني حتى من بعد عاد نقدر نتبع معاه، دابا حاليا ما نقدرش، يعني عارفه. قلت لها اذا حاليا ما نقدرش نتبع معاه حتى من بعد. قلت لها نعتي ليا، نعتات وليا الصراحة وداك الشيء. وهي تقول لي شوفي الا بغيتي راه كاين واحد صانع اسنان، كاين واحد صانع اسنان كيصوب les bagues، حتى هو راه كنسمع عليه مزيان. قلت لها فين جا؟ قالت لي البرنوصي، ونعتاتو ليا فين بالضبط في البرنوصي. المهم واحد المنطقة الناس كازا غيعرفوا البرنوس. المهم نعتاتو ليا صافي. قلت لها ما عرفتش كيبغي بدقة واحده. قالت لي سيري عنده وشوفي. مشيت لعندو اختي. اول حاجة ملي تكون الطبيب كاين شي دبان ما تدوريش في ساحته، وقت اللي تمشي عنده تلقاه خاوي باش يزير ليك ولا شي حاجة ما تدوريش في ساحته. ملي تكون الطبيب كيبان لك شي حاجة ماشي في ديك العيادة ولا في ديك البلاصة اللي انت متبعة فيها، كتبان لك شي حاجة ماشي تلهيه، يعني هو خدام لك مع الدريه وكتبان لك شي حاجة ماشي تلهيه، هربي. المهم الدريه اللي عنده كانت عنده معاها علاقة، وحسيت بهم انا عندهم علاقة من وليت كنمشي كنتبع داكشي، يعني عقت بهم عندهم علاقه. مثلا ملي كيبغي يصوب ليا سناني ولا شي لعبه، مثلا كيبغي يبرد ليا لتحت ولا شي لعبه، تيقول لي اجي اجي انت صوبي، بحال كيقول كيبغي يعلمها كتعلم فيا انا. المهم بزاف العوامل كيلعبوا دور، تكون عندك شخصية قوية كتلعب دور، كتكون عندك كلمة يعني الهيبه، تكون عندك الهيبة كتلعب دور، كتكوني درويشه وكتباني درويشه وهذا. المهم كيقول لها اجي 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 انت بردي ليها، اجي انت ديري لها. في واحد الوقيته ولا تقول لها زعمي زعمي ما تخافيش. انا باش تعرفوني يكون المخ ما خدامش، تكوني باقا صغيرة ما. المهم تما كان عليا نعيق انها هي ماشي هي غير مساعدة ديالو وما كتعرف حتى شي حاجه، وهو باغي يزعمها باش تتعلم. المهم وليت كنمشي من موراها، وليت كنلقاها هي كتقول لي غير قلت لك انا نقاد لك، وفي الوقت اللي كتكون كتقاد لي كتبان انها كتقاد وخايفة. خايفه، يعني كتبان لك ان بحال شي واحد stagiaire، وهي راه ماشي stagiaire، هي راه كتعلم. يعني ما لا هو طبيب طبيب، يعني هو غير صانع اسنان، ولا حتى هي stagiaire ولا شي حاجه. المهم كتعلم. المهم جات واحد الوقيته وليت سنتي هذه اللي هنايا ولات كتصفار كتصفار، يعني غادو كتصفار كتصفار غير من التحت. les bagues كاينين ولكن من التحت كتبان لك صفرا. صافي بقيت كنتبع عنده، تنقول لي راه هاد السنة كتصفرا وداكشي، يعني كنقول لي راه بدات كتصفر لي، تقول لي ماشي مشكل، اجي نقي لك. كينقي بحال تقول لك المينه ما عرفتش تقول لا، هو محدو كيبرد وهو كيدخل ليا في السنه. المهم موراها وليت كنمشي عنده، اما ما كنلقاش، اما هي اللي كاينه، ما كنبقاش كنبغي نعطيها تبرد ليا سناني ولا تقرب ليهم. المهم الوقيته ولا كيضرني فمي، بحال تقول ما حيدش ليا الدراس، بحال تقول لي ما حيدش ليا الدراس وخلى ليا الفم كما هو، كيزير كيزير كيزير. واحد الوقيته ما بقيتش كنقدر نعس بالليل، ما بقيتش كان وليت كنحس بالتغزاز سناني. مثلا بالليل كنحس بحال كنغزز، بحال شي حاجة كتغز لي بسناني. المهم تما اختكم قررت ما رجعتش عنده. ياك ما يامر مانيش. المهم تما قررت انني ما نعرفش نرجع عنده. شديتهم، اش درت ليهم؟ شديت باش تعرفوا حتى السوقية ما كانوش لاصقين مزيان. كانت رجعت عندهم باش على حسب باش يرخف ليا. وليت كنقول لي راه كتزير عليا فمي بالليل وما كنقدرش نعس، عرفتي كنحس داكشي مزير. المهم رخف ليا واحد شوية من هذيك اللعيبة ديال les bagues، كتكون واحد السلك، رخف ليا شوية منه السلك مع داكشي، رخف ليا منه شويه. هما ماشي السلك، هو بحال السيك مع داكشي مشابك. المهم انا راه ما درتهمش بزاف باش تكونوا، يعني اي وحده باغا دير les bagues ما كنصحهاش تمشي عند شي واحد يعني غير سامعه بيه، ولا شي وحده تكون شافتها ويعني شافت ال résultat، يعني تكون شافت النتيجة عنده، تكون شافت النتيجة ماشي عنده، عند الدريه اللي غادا تديها لعندو ولا اللي غادا تنعت ليها. اما باش يعني غير مثلا سمعت ولا راه سمعت واحد الطبيب مزيان سيري عنده، راه سمعت هادي. المهم ايوا قلت لكم موراها صافي حيدته من راسي. المهم حيدت، بقيت كنحيد وحده وحده، كل نهار كنحيد، كتبقى ليا اللصقه، كنبقى معاهم معاهم معاهم، كنضارب معاهم باش نحيد ديك واحد اللصقه كتكون في الحديده كتكون لاصقه في السنه. بقيت كل نهار كنحيد وحده، كل نهار كنضارب مع وحده وكنحيدها، حتى حيدتهم كاملين. والحسن الحظ انني عطيتو غير النص يعني تقريبا ديال الفلوس اللي عطيتو، والنص الاخر ما كملتوش ليه. المهم ما كملتش ليه الفلوس وحيدتهم من راسي والنبينا عليه السلام. ودابا نوريهم لكم، يعني هي قديما، اقسم لكم بالله نوريكم، يعني قديما كون كانت عندي شي تصويره، عندي واحد التصويره قديمة ولكن راه ما عنديش، يعني كانت في التليفون ولكن ما لقيتهاش. انا عاود نقلب عليها ولا لقيتها. مشيت درت التبييض، مشيت عند طبيب اخر ودرت التبييض وما خرجش ليا التبييض، ما خرجت ليا في ال résultat، ما خرجتش ليا بحال هاد الوصفة هذه اللي غنشارك معاكم. ما خرجتش ليا. درت التبييض، عطاه ليا، درتو في الدار التبييض، درت واحد خدا مني مع ويلي من فمي، خدا واحد القياس ديال دوك اللعيبات اللي كيديروا ودار لي واحد البلاستيكه هنا الفوق. ماشي دار هذيك الساعه، كتخرج على السيمانة ما شو، قال لي رجعي. بحال العبار ياخذوا لك بلاستيكه، عطاها ليا من تحت وبلاستيكه من الفوق، وديك البلاستيكه عطاني بحال الشكل ديال البرا. هذيك البرا كتخشي فيها، كتخشي فيها، كتخوي ما سمعني ماني اليوم الا ما يمكنش، كتخوي فيها هذيك ال produit، ومن بعد ما كتخوي فيها كتطلعيها هكا، كتركبيها في فمك بحال الشكل ديال الفم، كتركبيها وتخليها واحد 10 دقائق ولا ربع ساعه. المهم هذيك التبييض اللي عطاني هو ما دار لي حتى شي حاجه، وتا هو درتو عنده غالي. فمي عانيت معاه بزاف، قسما بالله تعانيت معاه بزاف. واخر حاجة ليا هي هاد الوصفة هادي اللي غنشارك معكم. ايوا موراها صافي، ملي مد التبييض صافي عرفت راسي غيبقاو سناني بحال هكاك. هذا بقيت كل مرة كنجرب حاجه.